السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم بغيت ن partager معكم المشتريات ديالي اولا اللوازم اللي كنحتاجو للمطبخ، بما انه بزاف ديال الناس عارفيني انايا رجعت عشت في ايطاليا، يعني ما بقيتش عايشه في المغرب. فبغيت ن partager معكم داكشي اللي شريت من جديد، حيت فاش جيت لقيت راجلي بزاف ديال الحوايج ما عندوش، وبغيت نختار بالذوق ديالي داكشي اللي كيتحتاج واللي انايا محتاجه. فغن partager معكم كاع داكشي اللي انايا شريت كله، حطيته هنايا وحاطه هنايا الشيء الاخر حيت الطبلة ما كفاتنيش. اول حاجة، فانا فاش جيت لقيت راجلي او الزوج ديالي واخد Moulinex. هذه كنت لقيته واخدها، الصراحة هذه زوينة، وال Moulinex فيها هذه انا راه استعملتها، غير بغيت نوريكم. فيها الكاس ديال الزجاج، نتوما تشوفوا الكاس ديال الزجاج، وفيها حتى هذه اللي كطحن العطريه، هذه باقي ما استعملناهاش، حتى هي ديال الزجاج، صراحة زوينة وديال المانيا. هذه ضروري، واي بيت خاصها تكون فيه Moulinex اللي هي ضرورية. بالنسبة لل Moulinex فهذه انا جيت لقيت راجلي عنده، لقيت ثلاثة ديال الحوايج شاريهم قبل ما نجي، Moulinex، cocotte والبرمه، هادو هما اللي لقيتو واخد. ثاني حاجة خديت Moulinex un deux trois. راكم عارفين un deux trois فكتحتاج بزاف ديال الحوايج. انا راه باقي ما استعملتهاش، كاين شي حوايج استعملتهم حيت كنت كيف جيت ولدت، كاينين شي حوايج باقي ما استعملتهمش، قلت حتى ن partager هم معاكم. بالنسبة للحوايج اللي انا استعملت فما كنتش قادرة الصراحة نصور لكم، خصوصا بزاف ديال الناس عارفيني انايا كنت يلاه والده، مازال دابا الحمد لله، يعني راه حتى وليت شوية عاد انني كن partager معاكم هادشي. هانتوما تشوفوا، كنت بغيت ناخذها في البيض كاملة بصح ما لقيتش. حتى هي ديال المانيا. بالنسبة لهادشي فانا خديناه من واحد البازار ديال واحد المغربي كيبيع كلشي الصراحة، وفي نفس الوقت راه كيدير التصدير للمغرب والالمانيا لفرنسا، يمكن هنايا في ايطاليا، لكلشي. يعني عنده شركة ديال التصدير، اي واحد مثلا بغى في هاد المدن، في هاد الدول هادو عفوا، اولا حتى لداخل في ايطاليا، فكيسرد ليه داكشي اللي بغى. هذه بالنسبة للحاجة الثانية. بالنسبة للحاجة الثالثة فانا خديت هاد les moules الصراحة زوينين، انا استعملت واحد فيهم وجوج وحدين اخرين باقيين. هانتوما تشوفوا البنات الصراحة زوينين، انا استعملت الصغير، هادو فنين وكيجيو الكيك بزاف ديال الحوايج، وانا كانوا كيعجبوني في المغرب كنت كنستعملهم عند ماما، وخديت منهم ثلاثة. هذا كيكون ديال هكذا كيكونوا ثلاثة. وخديت هاد البقراش هذا، نتوما تشوفوا حتى هذا الصراحة زوين. هانتوما فاش كتعمري كتعاود تسدي الفم ديالو. باقي هذا كاع ما استعملتوش كما كتشوف، فيه 3 يترو. هذه ديالو فيها ديال الخشب. وكان راجلي هاد الكوكوط خداها قبل ما نجي انايا، كنت لقيتو واخدها حتى هي الصراحة فنه وكطيب، والداخل ديالها فيها ليتروات، يعني مثلا فيها مكتوب فيها ايترو، ايترو ربع، 2 ايترو، 3 ايترو. الصراحة حتى هي زوينة، فيها 10 ايترو. هذه انا استعملتها، فانا بغيت نوريكم غير الكرتونه فقط. هنا غنجي للبرارد. هذه خديت هاد ال cafetière، بما انه انا راجلي ما عندوش مع القهوة، ما كيشربهاش نهائيا، وحتى دار ناسي اللي هنايا ما عندهمش مع القهوة. كاينه لوستيفا كتبغي غير ديال الكابسول، فانا خديت هذه، خديتها غير صغيرة. ها انتم تشوفوا. خديت غير الصغيره، كاينين فيها بزاف. هنا كاينين غير ديال ثلاثة الكيسان زعما صراحه. وحتى الشكل ديالها نتوما تشوفوا، هذه اللي فيها صراحة زوينه. كاينين فيها ديال 10 الكيسان، كاين يمكن ديال 6، كاين 9، فانا خديت غير الصغيرة كاع. ايوا دابا نجيو للبرارد. الصراحة بالنسبة للبرارد ما كاينش شي حاجة زوينة هنايا بحال المغرب، mais هذا لقيت راجلي واخدو، هذا غير عادي. فاش جيت انا خديت هذا الشكل هذا. خديتو فيه البيض وفيه الذهبي، هانتوما تشوفوا. حتى هو كبير، يعني تحطوا هكذا بجوج، واحد الا بغى مثلا واحد حلو واحد مسوس. خديته في الصينية، انا غنوريكم ان شاء الله الصينية. وخديت هادي هكا دار فيها مثلا مملحات، نسي نحلها هانتوما تشوفوا. هادي هكا راه غير صغيرة، شفتوا فيها كاين هكذا تحطي فيها مملحات تقسميها. هانتوما تشوفوا الشكل ديالها البنات. هادو اليدين ديالها. انا كلشي باقي يعني جديد، مازال ما حليت حتى شي حاجة، باقي ما صوبت حتى شي حاجة. ان شاء الله هكا نصوب بها شي طبيله وغادي نوريكم. هادو انا قلت ندير فيهم غير المملحات الصغارين، بما انه انا كيعجبوني الصراحة يكونوا مملحات في الطبلة، خصوصا ملي كيجيو عندكم مثلا الضياف. وبالنسبة لهادو فانا خديت هاد المواس، حيدت لهم هاد الميك هادو باش تشوفوهم هانتوما تشوفوا. هادو انا خديتهم ب simple الصراحة، واعرين يعني فاش غير تمسحوهم الواحد يرجعوا كيشعلوا. هانتوما تشوفوا فيها 6 المعالق كبار، 6 صغار، 6 ديال المواس و6 ديال الفراشط. راهم في الذهبي، ما كيبانوش مع الشعا ما عرفتش، mais راهم في الذهبي. وهنا خديت هاد البلاطو، هانتوما تشوفوا البنات حتى هو في الذهبي، صراحة زوين. عنده هاد ليديدات هادو، عطيوني الاراء ديالكم البنات، شنو هما الحوايج اللي عجبوكم وشنو هما الحوايج اللي ما عجبوكمش. حاولوا انكم تفيدوني مثلا شنو هما الحوايج اللي باقيين خصني نزيد ناخذ. المهم هذا زوين حتى هو، مثلا نحط فيه هكا حلوة، نحط فيه مثلا الا بغيت نحط فيه حتى مثلا جوج ديال les tasses ديال القهوة وكاس ديال الماء، حتى هو مثلا يجي غزال. وهنايا خديت الصينية اللي قلت لكم، هانتوما تشوفوا الصينية، ها هي الصينية. بغيت نخليها هكذا، نقدر نخليها، بغيت ندير ليها الرجلين ديالها ها هما، حتى هي فيها البيض وفيها l'argenté من ال doré من الجنب، غزاله. هادشي كامل انا البنات خديناه من البازار ديال واحد المغربي هنايا في ايطاليا. وهنا خديت هاد السكاكن او هاد المواس، هانتوما فيها هادي، فيها ديال البطاطا، فيها الا بغيت نمضيهم، فيها سكين صغير، فيها هادو كبارين كيتعلقوا هنايا. هما البنات شوف انا راه استفتهم، وهذه كدور وكيبقاو المواس بحال هكا، يعني الا بغيت الكبير قده زعما. هنايا بغيت المواس الكبار، بغيت الصغير، وهذيك اللي كتمضي هنايا. صراحة هي الشكل ديالها زوين، وهاد المواس هادو كينفعوا بزاف ديال الحوايج، وكاين فيهم حتى هاد المنشار ديال الكيك. وبالنسبة للكيسان ديال اتاي فهادو انا جيت لقيت راجلي واخدهم. الصراحة انا كان نفسي في واحد الشكل اخر، ولكن ما لقيت زعما هكا ما لقيتوش. انا غنوريكم اللي خديت، mais عطاني وحدين اخرين وبغيت حتى نرجعوهم، نرجع ليهم هذاك الكيسان ويبدلهم ليا لانه ما عجبونيش. وهادو عطيوني البنات عافاكم الراي ديالكم، الله يعطيكم الستر في هاد الكيسان هادو، اش بان لكم واش نرجعوهم حتى هما؟ هادو انا لقيت راجلي واخدهم، ووحدين اخرين نسي نوريكم. هادو انا خديتهم ملي كنت انا وراجلي. هادشي اللي ولا دابا، ولكن بغيت الراي ديالكم فيه. كاين الازرق، فيه الاحمر، فيه هاد الموف، وفيه هاد بحال l'orange. المهم عطيوني الراي ديالكم. هادو انا بغيت نبدلهم، وحتى هادو الا ما عجبكمش فحتى هما نبدلوهم بجوج. انا عزلت واحد الشكل والسيد اللي كيجمع دار ليا هادو. المهم عافاكم عطيوني الراي ديالكم، ما تنساونيش، الله يعطيكم الستر. ايوا وخديت هاد الطباصل هادو من ديال المغرب وجايين حتى لهنا. خديت جوج بحال وخديت واحد كبير غيكون كيبان لكم، هانتوما تشوفوا جوج بحال وواحد كبير. وخديت هاد القصعه هادي ديال الخشب غارقة وكبيره. وخديت هاد ال moule هذا ديال الكيك، هذا غنجرب فيه ان شاء الله اليوم، غنجرب فيه شي كيكة. وخديت هاد السليله هادي ديال الخبز، حتى هي فيها الكحل وفيها هاد في الذهبي. هانتوما تشوفوا البنات غزاله، مثلا دار فيها بريوش اولا بزاف. نشوفها سميت بنتي، سميتها ياقوت. المهم هذه حتى هي الشكل ديالها زوين، كاين مدور وكاين carré، فانا خديت هاد ال carré. وخديت اللي ضروري الصراحة انا بالنسبة ليا في الدار، ها هي البنات اللي خديت الصراحة وضروري. انا كيعجبني البخور يكون في الدار، خديت هذا الشكل هذا كذلك. عطوني الراي ديالكم فيه. انتم تشوفوا هذه مبخره وهذه في كديروا البخور. وخديت معاها واحد البخور حتى هو الصراحة زوين، باقي ما جربتش البخور نهائيا. انتم تشوفوا البنات الصراحة هذه انا يلا غنشوف ديال الغلاق، mais هذه راه ما فيهاش الغلاق. المهم عطوني الراي ديالكم في هذه. صوبت هذه، ها هي خصني غير نزيرها هنا، كدير الفاخر كتخليه صافي، وهذه باش كتهز، وهذه كتبقى غير هكا السكر يمكن، حيت هذه ما فيها لا غلاقه لا والو. وخديت هاد المقالي هادو، انا راه بديت كنستعمل في الماس. هانتوما تشوفوا البنات هذه صغيرة متوسطه وكاينه الكبيرة، حتى هما زوينين. وبقى هادي خديت هاد الفراقه هادي، صراحة كنت بغيت ناخذ لها بحال اللي كدار فيها الكيكه، mais لقيت غير هادي ولقيت وحده carrée. ال carrée ما عجبتنيش، ماشي ما عجبتنيش، لقيت ليها هاد الرجل ما عندهاش، فيها واحد défaut، هاد الرجل طايره عليها، وبقات غير هادي فانا خديتها. هانتوما تشوفوا صراحة عجباتني. هكا كداروا فيها، يدار فيها حلوة، يدار فيها مملحات، فكتجي غزاله في الطبلة. وخديت هاد الشوايه هادي، نتوما عارفين في الطريان حنا ما كنستعملوش المجمر نهائيا، فكنستعملوا هادي الا بغينا نشوي، فكنستعملوا هادي حتى هي صراحة زوينة. وكدير مثلا غير تحت الماء، وهاد الشوايه هادي كتشوي لك الحاجة، حتى هي غزاله. واستعملتها كما قلت لكم، حتى هي زوينة كتنفع. وخديت هذه اللي ضروري وما نستغناش عليها، العجانه، وما ادراك ما العجانه. ما نقدرش الصراحة نعجن بيديا، فخديت هذه ديال المانيا، تقريبا 10 لتر، كبيره، تعجن ليا هذا. ان شاء الله من بعد ناخذ شي وحده اللي تكون غير صغيرة هكذا، مثلا نطرب فيها غير البيض، اولا نستعمل فيها مثلا هكذا شي حاجة قليله. بحال في دارنا عندنا ثلاثة ديال العجانات، وحده كبيرة كنستعملوا فيها الخبز وهذا، والصغيرة كنستعملوا فيها صابلي، والاخرى مثلا كنقطعوا فيها غير الخضرة وداك الشيء. ايوا عاطيني مع واحد spatule، اهم حاجة الصراحة هي spatule. انا كنحماق على spatule، mais هذه قاصحه، انا جايبه معايا وحده من المغرب. حيدتها الكرتونه، هانتوما تشوفوا، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. فيها هاد ال bol هذا، فيها هادي باش تهزيها، فيها الطراب، كتوركي على هادي وكتهز. كيف ما شفتوا هذا الجهد ديالها. بالنسبه الموس هذا ديال الصابلي، وهذا ديال العجين، وهذه باش كديرها فوق من باش كتغطي لكم العجينة ما كطيرش. حتى يعطيوني الراي ديالكم فيها، الشكل ديالها، اللوين ديالها. وان شاء الله اليوم غنعجن فيها المسمن باذن الله لراجلي. راجلي عزيز عليه المسمن، فضروري غنجربها اليوم الا بغى الله عز وجل. وخديت هذه ديال المسمن، en même temps كتشوي ليك. الصراحة بزاف ديال الحوايج، مثلا هكا هكا كت sauter فيها خضره، كت sauter فيها كيف ما شفتوا اللحم، ستيك، اي حاجه. هذه حتى هي زوينة ديال المسمن. كاينه كبيره، انا خديت غير الصغيره، ما بغيتش الصراحه، ما بغيتش ناخذ الكبيره. كاينه ممكن ديال مترو، كاينه ديال، المهم كاينه كبر من هذه، انا خديت الصغيرة كاع. كاينه المتوسطة وكاينه الكبيره. ها هي البنات، كاينين واحد الشكالات اخرين عند هذا البازار هذا. كاينه الكبيرة وحدها بحال شكل واحد الطويوه، كطيبي مثلا، ت sauter مثلا الخضرة اولا ستيك اولا brochette اولا اي حاجه، وحدها واحد الطويوه هكاك مثلا كطيبي فيها نفسها. هذه ها هي تشوفوها، الصراحة ما ثقيلاش بزاف، كت brancher ها مع الضو، صراحة زوينه. ملي غنعجن في المسمن في هذه، فضروري غنطيب في هذه. اخر حاجة هو هذا ديال تركيا، خديته من هنا، صراحة زوين. هو ال couvre-lit ديال الناموسيه. صراحة كانوا كيعجبوني. هذا هو الشكل ديالو، فيه هاد البيج هذا اللي خديت، وفيه هاد المرتديله، وفيه القهوي، mais انا لقيت هاد اللون هذا الصراحة وعجبني الشكل ديالو، واعر واعر واعر. ديال فيه هاد هكا في الجنيبات ديالها ديال الفيرزاتشي، ف حتى من الثوب ديالو واعر خطير. هذه ان شاء الله الا فرشتها فغادي نخلي لكم واحد التصويره ملي نجمع الفيديو، غنخلي لكم واحد التصويره هنايا الفوقي، شوفوا كيفاش كيجي في الناموسيه. هانتوما تشوفوا الصراحة واعر. نتوما تشوفوا صافي. الصراحة هادشي انايا اللي زعما هكا اللي خديت مع راجلي، وشي حوايج كنت لقيتو واخدهم. هادو حاجة بسيطة، استعملت شي حاجة وشي حاجة لا. هادي الحكاكه حيت انا لقيت عند راجلي وحده mais حافية، وخديت هادي ضروري عندي وحده، mais هادي خليتها بيضة على حسب الحلوة الا بغيت نقطع فيها الفقاس ولا نصاوب فيها شي حاجة ديال الحلوة. صافي، وهادو هما اللي شريت انا، المشتريات ديالي كاملين من ايطاليا. نتمنى ان الا ما عجبتكم شي حاجة وما تنسونيش في الكيسان تعطوني الراي ديالكم فيهم، واللي عنده شي سؤال مثلا وبغى يعرف البلاصة فين كاين هاد السيد، نقدر مثلا نعيط لكم، نخلي لكم التعاليق وصافي. وشكرا على المتابعة والله يخطيكم عليا، وعطيوني الاراء ديالكم عافاكم ما تنساونيش. السلام عليكم.